بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنشرح طريقه لحم مواسير الثلاث ارباع البروبلين وكيفيه التعامل مع المكوى، وان شاء الله نستفاد كلنا. اول حاجه المكوى انا مركب عليها اللقمه بتاعت الثلاث ارباع، وادي العينه اللي هجرب عليها واوري لحضراتكم. المكوى كده طافيه، مديها اللمضه الحمراء، تنور كده هتدي اللمضه الخضراء. هي في اللحظه دي هي منور. اول ما هتسخن هتفصل، في اللحظه دي هشتغل. غير كده لو اشتغلت قبل السخونه يبقى انا بتلف العمل. مش هي صعب انها تظهر بالكاميرا عشان الجو نهار، بس انا هشوف. سخنت امام حضراتكم المكوى. هنبتدي اول حاجه اتاكد من النظافه، ما تبقاش بتاع مرميه في مكان تراب، واحاول الزق عليه. ماشي، ادخل بالراحه كده والف لفه بسيطه فوق ولفه بسيطه للمسمار. اعكس الاتجاه، يعني اعكس اللفه، اعكس اللفه بضغطه خفيفه. خلصت كده، استنى يعني اعد لغايه 12 تسري. خلص العدد اطلع وهدي. ده اللحام النموذجي. اسيبها دقيقتين. بعد دقيقتين اكمل شغل. واتمنى ان تكون حضراتكم استمتعتوا، واذا عجبكم الفيديو مشاهده ولايك وسبسكرايب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.